شيء، حتى البلدية السوقر باش تحطمي حياة إنسانة أرملة في الجنازة تاع راجلها. حسبنا الله ونعم الوكيل. شقيتي باش ديري نميمة ما بين العائلة، ما بين اللواسات والعروسة. حسبنا الله ونعم الوكيل. انتي برانية، وش داك للفاميليا؟ وين تعرفي فاميلة راجلي؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. وين تعرفي راجلي أصلا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. شوفوا معايا الفيديو، شوفوا. المشاكل اللي كانت دير فيهم في les réseaux راكي beaucoup de problèmes. L'histoire تاع la mort، جاب ربي ما تفاهمش معاه الحكاية تاع الموت هذيا. Sûrement il était pas d'accord على الكذبة هذه، je pense هذه الكذبة اللي ما ديرونجاتش. إيناس. كيف الناس كيما الصراحة اللي جات كيف ما الا كيف جات عافية ايه غورا. جاي شوف بنت خويا كادي، هيا ميرانو. قعد شحال واش قال فيها كاع واش ندخل في les réseaux صحيح. شوفي. وسام، وسام. أروح مع أيام هذا بسيلي. انا خلاص راني طرحت، ما رانيش حامل، ما تحملتش، الله غالب، ما تحملتش الضغوطات هذول راني نعيشهم والظلم اللي شفته. جنازه يا عجبة ربي، جنازه رايحة باش دير نميمة ما بين العائلة، ما تعرفش كاع العائلة، ما تعرف راجلي، ما تعرف فاميلته. سقسات على الجنازة وراحت وصلت مع المغرب، ما بين المغرب والعشاء، بعد ما خلصت كاع الجنازة راحت باش دير نميمة. شفاو مليح على هذا الصالون هذا اللي قاعدة فيه، دوك نوري لكم في story الجاية تصاوري في دار شيخي. هذا الصالون تاع انا راجلي الله يرحمه كان معايا، انا حطيته في المطار، غير وصل الغدوه من داك هدرت معاه في التليفون، قال لي دوك نعاود لك، ثم بعد توفى. انا تما كي عاودت له وشفته بالكاميرا، شفته بالكاميرا متوفي. انا قاعدة نشوف في بناتي اللي راهم قدامي هنا، قاعدة نقول عندهم غير انا، بقيت لهم غير انا، لو كان نهبط وما نعاودش نرجع لهم وش يصرى فيهم؟ جاتني la phobie. وتاني كنت enceinte ما نقدرش نسافر، وتاني حتى لو حبيت نسافر ما نقدرش نلحق للسوقر، لخاطرش عندنا طيارة واحدة تهبط من دبي للجزائر تلحق للعاصمه عزوج تاع العشية.